السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله غنكمل معكم السلسلة ديال الفيديوهات اللي بدينا على الالغوريثميك، والحصة اليوم غنهضروا على l'instruction de lecteur et écriture، وغنديروا بعض لي زيكزارسيس. عندنا هذا البروغرام هذا اللي فيه واحد الفاريابل ا، وهذا الفاريابل ا كنحطوا فيه البويسونس ديال 12. عندنا هنا si l'on veut calculer le carré d'un autre nombre، يعني ملي غنبغيو نحسبوا شي كاري ديال ان اوتر نومبر، يعني خصنا نديروا واحد البروغرام اخر، يعني وهذا الشيء غيدير لينا بزاف، ويعني ما كيوالمش النظام ديال الانفورماتيك. ولهذا utilise les instructions de lecteur et écriture باش يكون واحد الديالوج بين اليوتيليزاتور و يعني او l'écran ou bien l'ordinateur. Instruction de lecteur. L'instruction lire permet à l'utilisateur de saisir des valeurs au clavier. ملي كنديروا lire un variable، يعني بحال كنطلبوا من l'utilisateur يدخل الفالور في الكلافي. البسيدو كود ديالها هي lire nom de variable، يعني وهذا النوم de variable خصو يكون ضروري مديكلاري في لي variable. Lorsque le programme rencontre une instruction lire، l'exécution du programme s'interrompt attendant la saisie d'un valeur au clavier. يعني ملي كنديروا ليه راه البروغرام كيتسنى منك انت كوم ليوتيليزاتور تسيزي الفالور في الكلافي. Instruction d'écriture. L'écriture permet au programme de communiquer des valeurs à l'utilisateur en l'affichant à l'écran. يعني هو اللي كيافيشي لينا لي فالور في l'écran aussi des messages. كنديروا écrire non variable ولا كنديروا écrire expression. Exemple: écrire un algorithme qui affiche le carré d'un nombre saisi par l'utilisateur. يعني هنا غندخلوا واحد النومبر وهو غيافيشي لينا لو كاري ديالو. اول حاجه كنديروها هي السميه ديال الالغوريثم، سميناه هنا كاري. ثاني حاجه غنديكلاريو لي فاريابل اللي غنحتاجو، فاريابل ا وفاريابل كاري دو تيب ريل. والحاجه اللي ما خصناش ننساوها هي دي بي اف، وغيفيش لينا واحد الميساج اللي هو اونتري ان نومبر، يعني هاد اكريغ غتافيش لينا في ليكرون هاد الميساج اللي بين لي كيومي. وغنديرو ليغ ا، يعني ملي غنديرو ليغ ا يعني يعني كنتسنى من ليوتيليزاتور انه يدخل ا من الكلافي. وهنا في هاد الفاريابل غنحطو فيها ا فوا ا، و غيافيش لينا هنا لو كاري دو سو نومبر اي الكاري ديالو. يعني نفترض ان في هذا ا دخلنا مثلا جوج، يعني غياخد لينا اثنان، جوج فوا جوج ويحطها في كاري وغيافيش لينا 4. Un autre exercice: quel résultat produit l'algorithme suivant؟ شنو الريزولتا غيعطينا هذا الالغوريثم؟ فيه دو فاريابل فال اي دوبل دو تيب انتي. فال فيه 231 ودوبل فيه فال فوا دو، يعني اللي هي 231 فوا جوج اللي هي 462، يعني غيافيش لينا 462. وغيدير يعني غوتور على لين سلاش ان، هي كيدير غوتور على لين، وغيافيشي لينا دوبل. يعني هنا غيافيشي لنا 231 عفوا، غيافيشي 231 عفوا هي القيمه ديال الفال، وغيدير غوتور على لين وغيافيشي لينا 462. Écrire un algorithme qui demande deux nombres entiers à l'utilisateur pour calculer et afficher la somme de ces nombres. يعني غنكري واحد البروغرام اللي كيدير لنا لا السوم ديال دو نومبر. اول حاجه غنديكلاريو لي فاريابل. اول حاجه خصنا نديرو الغوريثم والسميه ديال الالغوريثم. ثاني حاجه يعني الفاريابل اللي غيخصونا في البروغرام ديالنا، خصنا نومبر 1 نومبر 2 سوم دو تيب اونتي و دي بي. وغنبداو اكري، يعني غنقول ليه اونتري دو نومبر، وهنا في هذه الحاله غيدخل لنا لي دو نومبر في الكلافي. يعني كنديرو النومبر الاول كنديرو اونتري وكنعطيوه النومبر الثاني، ولا كنديرو النومبر الاول اسباس النومبر الثاني، وملي كنديرو اونتري كيحط النومبر الاول
في النومبر 1 والنومبر الثاني كيحطو في الفالور النومبر 2. وهنا في هاد الفاريابل ديال الصون غيحط فيه المجموع ديال هاد لي دو نومبر، وهنا غيدير لينا لا سوم دو نومبر اي يعني المجموع ديالهم اللي كاين في هاد الفاريابل. و fin. Écrire un algorithme qui vous demande de saisir votre nom puis votre prénom et qui affiche ensuite votre nom complet. الفاريابل يعني هنا غيخصنا دو فاريابل نون برينون دو تيب شين. ديبي غنقولوا ليه سيزير فوتر نون، هاد الميساج غيافيشيه في ليكرون، غنديرو ليه النون، غندخلو السميه، غيافيش لنا الميساج الثاني سيزي فوتر برينون، غندخلو ليه برينون، و غيدير لينا فوتر نون اي نون. هاد اي كوميرسيال برينون يعني كما شفنا البارح اولا في الفيديو بريسيدون ان هاد اي كوميرسيال كدير الكونكاتيناسيون بين لي شين د كاركتير، يعني غدير لينا هاد الفاريابل هذا وغتحط حداه هذا. يعني مثلا دخلنا هنا علي ودخلنا هنا ابراهيم، غتافيش لينا علي اسباس ابراهيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.